الثعلب مسك الأرنب وقال له ما تحكي ولا شي، شو ما بقلك لا تناقش، نفذ واحكيلي ماشي. أنا اللي بنهى وبأمر، ما في حدا مني أكبر، وفي أي واحد بدي إياه رح أحكم ورح أتجبر. صار الثعلب هالمقطار يحكم بالحديد والنار، يضرب ويقتل آلاف ويخوفهم ليل نهار. صار يفرق بينهم، يسرق منهم خيرهم، ويجوعهم على طول حتى يهد حيلهم. تعبوا الأرانب كتير وتجمعوا كبير صغير، قالوا ملينا من الظلم هالواقع بده تغيير. واتفقوا وتوحدوا على الحق تعاهدوا، وقفوا في وجه الثعلب حاول يهرب بس صادوا. هيدي هي النهاية للظلم والغواية، يا ريت كل الثعالب ياخدوا عبرة وآية. صاروا